يا محمد، يا محمد الخير، ما عم تطلع لعن عرض الشفة المقلوبة. تعي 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 يا محمد الطير، تعي هدي يا محمد، يا محمد الطير، يا محمد. راح الطير يلعن عرضه. مين عم يدق؟ راح الطير، اجت الطيرة. اهلين بروحي، اهلين بالطيرة، اهلين بقلبي، اهلين بروحي. لا والله يا قلبي قاعد والله هيك عم بتشمس عندي بالحديقة. ايه عندي حديقة هيك صغيرة هيك على كيفك. تعي لأحكي لك. هذا يا ستي أنا عندي تقريبا شي 5 6 غرف، عاملن هيك اطلالة هيك على حديقة قدامك هيك بستان كثير كبير. ايه زارع فيه كل انواع الفواكه والخضرة، هيك شي اللي بيشتهيه قلبك، شو ما تشتهي تلاقي عندي. بقعد كل يوم الصبح، كل يوم عندي هسوسة، كل يوم الصبح لازم اشرب قهوتي على صوت العصافير. لازم اقعد، استني دخليكي مع دقيقة. ايه حبيبي، بفكر بس تصيري عندي بدي اعمل لك اوضة ما صارت بكل الدنيا. حتى عزلي شو بدي اخلي نسوان الحارة كلها تغار منك. لك ايه ما بتعرفيني انت لسه، انت لسه ما بتعرفيني، بكره لما تعرفيني على الواقع وتشوفي هيك قديش نصيبك حلو من هالدنيا وقديش انا زلمة رايق، حتى تدعي ليل نهار على هالطعم اللي الله بعث لك اياه. ايه والله. احكي لك عن حالي؟ ايه تكرم عينك. انا شو مواصفاتي؟ يعني ما بدي احكي عن حالي كثير، انا بضل لك انا اعوذ بالله من كلمة انا، بس انا يعني شي على كيفك، بهر بهر على كيفك، بكره لما تشوفيني تتفاجئي. الله وكيلك، الله وكيلك، يمكن ما بيمر اسبوع لما تنتحر وحده عنا الحارة كرمالي. ايه ايه طبعا بكره تشوف الشقار والجمال والشخصية والهيبة، شي على كيفك، ولا مثل الافلام، مثل الافلام. انا ما بدي احكي عن حالي كثير، خلص بكره اتركي الامر للواقع، انت بكره تشوفي بعينك وبتحكمي. شو مواصفات بنت احلامي؟ بحبها انا هيك طويلة، بس ما كثير يعني، لا طويلة لا قصيرة. بحبها هيك جسمها هيك متناسق من فوق لتحت، تهتم بحالها. ايه نعومة مثلا هيك مثلك. ايه خليك دقيقة معي بس. يلا عرض الطير كشكر لي يلا. ما عم تطلع. ايه حبيبي، لا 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 ما عم صفر لشيء. لك هذا الخدامة عندي جابت لي فنجان قهوة، انت معي ما تخافي من شيء، ما تهكلي هم. الله وكيلك انا زلمة بخوف كثير كثير كمان. اسمعي هي، الله وكيلك بزماناتي كنت ماشي بالشارع، كانت معي الحجة امي، امي الحجة يعني امي. ايه حسيت بس هيك احساس، هيك كان في شي 4 5 شباب كل واحد بيطلع قد الباب تقريبا. حسيت بس هيك احساس انه طلع تطليعه مو ظابطة. الله وكيلك عملت مذبحة بالشارع. ايه مثل ما عمل لك مذبحة، مذبحة بالشارع. لو ما تدخلت الاطفاء والشرطة والاسعاف كانوا ماتوا الشباب من ايدي. المهم بدي اياك تكوني مطمنة من ناحية علاقتنا. انا زلمة جدي كثير، وان شاء الله رح تكوني مبسوطة معي، ما بتكوني غير رضيانة. تقبرني هالضحكة. تسلمني النواعي ان شاء الله. لا شو طول الخطبة؟ عدي لي كم يوم بس، في بيدي كم شغلة، إذا صحت لي اعتبري حالك أمورنا 66% خالصة. دغري حاجي عند أبوك أطلب إيدك. خجلتي؟ تسلمي الخجول أنا. المهم هلا تقبريني أنت، روحي خلصي كم شغلة، وأنا بس خلص الطيور الوراق اللي بين إيدي برجع بحكيكي. إيه لا ما أطول عليك. اشتقتي لي من هلا؟ لا ان شاء الله ما بطول، بس لحتى دغري هيك هلا بصيدم برجع بخلصهم برجع بحكيكي. هيك لا الوراق، الوراق انا هيك بخربط هيك، بصيدهم هيك بخلصهم بخربط. خلص هيك عندي كم ورقة بالمكتب، خلصهم برجع بحكيكي. يلا سكري سكري هلا سكري. وقع.